كوكو تو الموند، مساء الخير عليكم، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله تكونوا كاع بخير. دونك اليوم نروحوا نديروا ان كيك، كيك زبره. دونك على بالي حاجه ماشي حاجه جديده، شفتوها ديجا، بالك جربتوها ديجا، اون سي جامي. مي توت فاسون انا سي لا بروميير فوا نجربو. حبيت نبارطاجي معكم هذه الوصفه، جاتني بزاف هايله. نروحوا نشوفوا طريقه التحضير. دونك نبداو. هنا عندنا 4 حبات تاع البيض، 4 او اونتيي. نديرو شويه رشه تاع الملح، مغرفه صغيره تاع لافاني، وانايا ضفت لافاني ليكيد. سينو نتوما ولا عندكم الزست تاع سيترون، قشور تاع الليمون، سي اونكور ميو، ديرو قشور تاع الليمون مع لافاني اون بودر. ابري نروحو نخلطو البيض ديالنا بالباتور، ونضيفو وكأس من السكر ثاني داير، السكر عادي، كأس معمر. لهذا الكأس يدي 220 مليلتر، نعبر به كاع المقادير. ابخي نخلطو بيان حتى يتضاعف الخليط ديالنا. دونك يتضاعف دير يدوبلي الفوليوم، يولي هكا بلونشاتر. كي يولي هكا واش نديرو؟ نروحو نضيفو كأس تاع زيت، زيت عادي. دونك الزيت هذا نضيفوه بشويه شويه، ما نضيفوش كلش ديريكتومون. نروحو نديرو بشويه شويه هكا ونخلطو او ميم طون. دونك هذا كيك يومي، يعني سوا ديروه بور تو لي جور، سوا ديروه تديوه معاكم اون سي جامي. يعني يجي بزاف خفيف، بزاف بنين، يعني عجبني بزاف. سي بور سا جي بارطاجي لا روسيت افيك فو. فوالا دوكا كي نضيفو كلش، واش ندير؟ ناخذ كأس تاع الحليب. فوالا هذا كأس تاع الحليب، ونضيفو الحليب ديالنا دانكو ونخلطو. فوالا دونك هنا سي بون. نروحو للفرينه. الفرينه نديرو 3 كيسان تاع الفرينه، ونديرو 2 خميره كيميائيه، 2 باكي دو ليفر شيميك. مليح تغلبلو الفرينه ديالكم. فوالا نضيفو دابور الفرينه، ابخي نزيدو فوق الفرينه لا ليفر شيميك، الخميره الكيميائيه، وندخلو لو تو افيك اون كويير. ومن بعد على فان ندير افيك ان باتور، بالباتور باش يعاوني مليح تدخل بيان الفرينه هذيك. دونك الواحد الطريقه ديالو كيفاش يخدم، يعني انايا وريت لكم جوست ما فاصون دو فير، ابخي نتوما ديروا كيما حبيتو. دوت فاصون درت 3 كيسان تاع الفرينه اكزاكت. دونك المول ديالكم، المول لازم تدهنوها لافونس، ديروا له شويه دهن، شويه نشا ولا الفرينه. دونك كي تروحوا تنحيو الكاطو ديالكم لازم تخليوه يبرد كومبليتوم باش يتنحى كومبلي. سينو ديروا البابي كويسون، ورق الطهي، تكونوا اليز. دونك الكاطو ديالكم يتنحى كومبلي 100%. فوالا.
فوالا كيفاش يكون القوام ديالو. فوالا واش نديرو دوكا؟ نروح نسيباري هذا الخليط اون دو باش ندير لوطخ موتي، النصف الاخر نديرو شوكولا، وهذا نخليه هكا ابيض فاني. فوالا واش نديرو؟ نشدو زوج مغارف كبار تاع الكاكاو، ونديرو الحليب نخلطوه بالحليب باش يولي شويه ليكيد، باش نتحصلوا على نفس القوام تاع الفاني والشوكولا. سي على بالكم الكاكاو كيفاش عامل، سينو الكيك ديالنا يولي ثقيل. سي بور سا لازم نبلو هذاك الكاكاو حتى يولي شويه ليكيد باش نضيفوه للخليط ديالنا. فوالا دوكا نحرك حتى يولي ليكيد، ونسيباري لا موتي. انايا درت لا موتي تاع الشوكولا اقل من تاع الفانيلا. هنا نروح نضيف الخليط ديالي هذاك تاع الكاكاو. ابري جو في باتر افيك ان باتون، نخلطو بالباتور باش يتخلط بيان. ونروحو نكملو الوصفه ديالنا. دونك هنا لازم يكون عندكم شويه لا باسيونس باش ديروا هكا. داكوغ، نبداو نديروا مغرفه تاع الخليط ديالنا فاني، نروحوا بالعقل باش يجي شباب هذاك الديسان في الداخل. ابري واش نديرو؟ نضيفو مغرفه تاع الكاكاو هذاك اللي يكون شوكولا. فوالا تروحوا بلا عقل تخليوه يطيح شويه شويه باش تزيدوا المغرفه اخرى. فوالا دوكا نروحوا نضيفو فاني. فوالا تخليه حتى يسيل معليش يروح بالكوتي ومن بعد يولي تو دغوا. فاصون تكملوا هكا حتى لا فان، حتى يخلص كاع الخليط ديالنا. فوالا هنا قريب نخلص، راني بريسك على فان. شفتو ديجا هكا جا بزاف شباب. نكمل ونروحو. دونك اونتر طون ما تنساوش تشعلوا الفور ديالكم يشعل على درجه 220 درجه، يشعل مليح. ابخي كي تروحوا طيبوا الكيك ديالكم لازم ديروه 160 170 درجه. خليوه ديروه في الوسط، خليوه يطيب بلا عقل. انايا داني بريسك ساعه باش طاب. خليوه يطيب بلا عقل، ما تقلقوش عليه. فاصون هذا المول شويه كبير، ما ديروش المول صغير صغيره.
دونك هنا سي بون راه طاب الكاطو ديالنا، نحيدو باش تشوفوا ولا طاب. يعني ديروا هكا الموس بالداخل في الوسط، بريفيرونس بالوسط باش تشوفوا كي بلي الي بروبر ما يمشيش والو معاه. سا فو دير سي بون الكيك ديالكم راه طاب. فوالا كيفاش عامل بالداخل. ابخي التزيين اختيار، تقدروا تخليوه هكا، تخليوه بدون تزيين، يعني جا شباب ديجا. تقدروا تزينوه، ديروا له شوكولا ولا توت فاصون. كي تروحوا تنحيو الكاطو ديالكم خليوه حتى يبرد تماما باش ما يكوليش. داكور. انايا درت له شويه لا كونفيتور المعجون وشويه كاوكاو، حاجه سامبل، ما عنديش بزاف الوقت. سينون درت له، سينون لو كان درت له شويه لا غاناش شوكولا من الفوق. معليش نتوما ديروا كيما حبيتو. توت فاصون هكا ثاني جا بزاف بزاف بنين، بزاف خفيف، ميم اللوندوما يبقى بنين بنين. هيا نخليكم، شكرا على المشاهده.